اشتركوا في القناة أنت مسدد للصواب بمنه وأيقنت أنك أنت أرحم الراحم في موضع العفل والرحمة وأشد المعاتبين في موضع النكال والنقم وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظماء اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتي فاسمع يا سميع متحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأطل يا غفم روح عثرتين فكم يا إلهي من كربتين قد فرجتها وهمومين قد كشفتها وعثرتين قد أقلتها ورحمتين قد نشرتها وحلقتي بلاء قد فكتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في المن ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الباشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم المجدد الباسط بالجود يدا الذي لا تنقص خزائن ولا تزيد كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهرى اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حادث تنبي إليه عظيم وغناك عنه قدير وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إني عفرك عن ذنبي وتجعوزك عن خطيئتي وصبحك عن ظلمي وسترك عن قبيحي عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطأي وعنبي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه من الذي رزقتني من رحمتي وعريتني من قدرته وعرفتني من إجابتي فصرت أدعوك آمنا وأسألك أمستأنسا لا خائفان ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبطى عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبطى عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أرى مولا كرينا أصبر على عبد اللئيم منك علي يا إنك تدعوني فأولي عاه واتتحببوا إلي فأتبغضوا إلي واتتوددوا إلي فلا أقبلوا منك كأن ليت طول علي فلم يمنع كذلك من الرحمة لي والإحسان إلي واتقض لي علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانه إنك جواد كريم الحمد لله مالك المن مجري الفور مسخر الرياح ثالث الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غببه وهو قادر على ما يرين الحمد لله خالق الخام باسط الرزق خالق الإصباح في الجلال والإكرام والفضل والإنعام والذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعادله قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أولادي ويستر علي كل عولة وأنا أعصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم الموهبة هنية قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلكوا ملوكا ويستخلفوا آخرين والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهالبين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمدين المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجث الأرض وعمارها وتمود البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدان الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلا ويرزق ولا يرزا ويطعم ولا يطعا ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمين وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغي رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأثيب وأثهر وأسنى وأكثر ما صليت وبارك وترحمت وتحمى وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسولك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصلي على علي أمير المؤمنين وصلي رسول رب العالمين عبدك ووليه وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصلي على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدتي نساء العالمين وصلي على صديقي الرحمة وإمامي الهدى الحسني والحسان سيدين شباب أهل الجنة وصلي على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك ومنائك في بلادك صلاة كثيرة دائما اللهم وصلي على وليه أمرك القائم المؤملي والعدل الممتضى وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعله التاعي إلى كتابك والقائمي بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفه أمناه يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لذنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلف اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتدل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعته والقادة إلى سبيلك وترزقنا فيها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرناه عن فبلغنا اللهم ألمام به شعفنا واشعف به صدعنا واردق به فتحنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغني به عائلنا وقض به مغرمنا واجبر به فتحنا وصد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجح به مواعيدنا واستجح به دعوتنا واعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا غير المسؤولي وأوسع المعطي اشفي به صدورنا وأذهب به غيض قلوبنا واهدنا به واهدنا به لما اختلفا فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشا إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وعلى آله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتنيبنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجره وبظل تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين